كان سهل ربي باش نعملوا interview، كان ما جاش عليا. لا، نعملوه عليا ولا بلاش، نعملوه، خلينا نعملوا له publicité على الشنشانه نتاعو. est-ce que نجموا كالعادة السلاح نتاعو يدور بيه هذا من بلاصة لبلاصه، خلى حتى واحد يرقد. ان شاء الله ربي يهديه خويا في اقرب وقت، خاطر هاك تشوف تو عندنا 4 سوايع للسودان، ومن السودان اربع اخرين لتونس، وبالناقوز يدور ويلزمنا نرتاحوا، معناتها لازمنا نلقاو له حل عليه في اقرب وقت. علي بدا يدور بالسلاح نتاعو من تو، معناتها ما فماش نوم في الطيارة ذا. هذيك هي الواحد اللي يتقلق منها برشا نتاع علي. ديما بها يدور. ديما بها، واحد ما يرقدش، toujours ما يرقدش، كي هو déjà ما يرقدش. وحتى انا ما خلانيش نرقد. اي واحد ما يخليهش يرقد. كلمتك انا خويا الشيء انا تتبلى عليه انت الايامات. سي تم حجز السلاح نتاع علي البريقي. انا ثم حجز ولا شيء خويا، هذه ما ينحي له حتى حد، هذه اللعب. شنو هي الحكاية علي؟ شنو هذه؟ ال solidarité نتاع الغربه، اللي انا خاطر ما نرقدش في الطيارة وهما يرقدوا في الطياره، donc هذه تخليه باش هو يرجع يفيق معايا، مش ما يطيشونيش.